اليوم انا مانيش فرحان وراني حاب نرجع فرحان كيما كنت. والله غير كانت الحالة شوية مريقله وكانوا عندي شكوك، شغل على بالي بلي هذيك السعادة والاحداث الملاح هما الهدوء ما قبل العاصفة. وانا تحمست ودرت story وكتبت هذا افضل يوم. راكم تعرفوا الانسان كي يكون فرحان يولي تيري برك في الهضرة ما يخممش. bien sûr مش كل يوم الانسان راح يلقى 200 الف في الارض وما يلقاش مولاها اللي يحوس عليها ولا يسقسي عليها. باين ضربوني بعين، ما فهمتش كا ضربوني بعين وانا مانيش مبين وجهي، كاين غير هذا اللوغو اللي مخدوم بالرسام، بلا كله يضربوا بالعين من الصوت هذيك الله ما على بالي. ومادام ضربوني بعين من story برك اسمها راح نحوس على راقي من الانترنت برك. وام يقولوا كاين واحد الراقي اسمه بوعكاز، على بالي مخكم درك يروح لهذاك اللي كان في العمارة تاع الحاج الاخضر، بصح ماهوش هو. والله غير هذاك اسطورة نشفالها كي كنت صغير، كان المسلسل اللي متبعينه تاع الدار يبدا في نفس الوقت اللي يبدا فيه كمال بوعكاز، كنت ما نديرش المسلسل تاعهم ونديروه هو ونخبي لهم télécommande باه ما يبدلوش la chaîne وباه ما يتفرجوش la chaîne تاعهم. بصح كانوا كيما يجيو من الكوزينة ديما يلقاو télécommande ويديروا المسلسل تاعهم. لا غالب كنت صغير وقليل الحيلة في هذاك الوقت. ايه كي شغل زعما درك مانيش قليل الحيلة، كش واحد كثير الحيلة يسمي la chaîne تاعو zéro. ناس كامل مسمين رواحهم king killer كلاش ويشكروا في رواحهم، وانا من بين الارقام كامل خيرت zéro. ما على باليش واش كنت نخمم في هذيك اللحظة اللي درت فيها الاسم تاع la chaîne هذا، بصح normal. يا حسرة هذه كامل وزدت خرجت على الموضوع كاع، وليت كيما هذوك المصريين مقدمة في 7 دقائق وشرح في 30 ثانية وفي الاخر ما طيحش في الشرح اللي كنت تحوس عليه. بصح لا علينا، خلينا ندخلو نشوفو هذا الراقي بيحل لنا المشكل تاع العين هذا. كيف فهموا 200,000 عرف باللي انا اللي لقيت 200,000 وجاي يقول لي رجع لي 200,000 تاعي. What the fuck، ما شافني كي هزيتها من الارض وما هدرش وصبر حتى بعد مدة وهدر. كاين زوج احتمالات، ياك شي واحد شافها كي طاحت له وراح باه يديها وانا سبقتو ايا حب ينتقم مني، الا كان مولاها لقاها بعد ما ركب في الكوس على fac وشافني وانا نهز في 200 على بيها جا بعد يوم اللي طاحت له ملاه ما قدرش ينزل من الكوس على fac. هذه تاع الكوس الجامعة احتمال ضعيف، parce que مادام هذا على جلبه يركب برك طلع من الكارو ما شكيتش كاين اللي كي طيح له 200,000 ما يهبطش من الكارو باه يهز دراهمو، يهبطوا البيس يمشي كاع. دينار صح رخيص بصح الناس خاطر عليه. Fuck وقيل راح نمرض. راني زدت وليت مصري من جديد وعاودت خرجت على الموضوع، ما ديروش عليا خاوتي، العين تخدم في خدمتها. الراقي هذا يقولوا يرقي ب100,000، وباين قبل لا تشري حاجة ولا دير كش حاجة لازم تشوف الاراء والتجارب تاع الناس عليها. انا شفت هذا قال لهم رقى لي ب100,000. راقي شو قلت لي راقي لقيته وين؟ الراقي اللي رقاني لقيته مرمد في بجاية. واحد قال لي بسم الله الرحمن الرحيم بقى تصور وفاقع ولو انه تصرف ناظرين بف 100,000 وراح. ما فهمتش علاه مازال راني نحوس على هذا الراقي المحتال، malgré اول راي سمعته مش مليح. بعد ما حوست لي مده 30 ثانية واخيرا لقيت صويرته، بصح وجهه منور، لا منور بزاف. ما على باليش الا في الصح هكا ولا الفلاتر يكذبوا علينا. ايه ولابس لاكوست وعنده تيك توك ويعرف المغنيين تاع الراي القدم والجداد تاني. السلام عليكم، راني مع ولد خو حسني الله يبارك، قرون خويا ولد محمد خو حسني الله يرحم الشاب حسني. ايا وكي راح شاب حسني ولا غير شاب شنقله، شاب قارع، شاب لوبيا. ويصدق الدراهم على الناس وهو يصور فيهم. السلام عليكم، انا مع عكرمة هذا تاع الغايطه الله يبارك. هاك هاي 50، هاي روح ضرب لنا حبه، عيط له عيط له، اربح الحاج اربح معاه اربح، ها الزيارة اربح. اسمع اضرب لنا حبه تاع سي تبون الله يحفظه سي تبون، هاي روح. ما عندك الزهر يا الحاج، لو كان جا طيحت له la charge لو كان ما عطاكش 50، ولو كان ما درسناش هذه الموسيقى بالجودة الرائعة هذه. باين الحاجة اللي بالدراهم خير من اللي بلا دراهم، هذه شبان خارجه direct من القلب، هذه بالدراهم سما اللي بلا دراهم ما على بالناش منين تخرج. ايه بصح كاين واحد ما حلبو في هذا الفيديو، مول الطوموبيل الحمراء عطاوه بظهرهم مسكين، باين ما عطاهمش 50. بصح يكسبون رئيس هذا الراقي وتاع مول الطوموبيل الحمراء، لا ما راحش في الوسط ودرت هذاك الصوت، هو دور اللي عطاه 50، عنده الحق. الدنيا مع مول الدراهم الزوالي ينساوه مسكين. هناك شراب باليد زعما دور له تاع كي شغل افهم روحك انت ثاني. بصح مول الطوموبيل الحمراء يفهمها طايره ما حلبوش، حتى راح ليه الشيخ ولعبها ما يفهمهاش طايره، وفشلت الخطة تاع الحاج في انه يدي 50 كيما داها صاحبه. باين مش ساهل هذا مول الطوموبيل الحمراء، الله اعلم واش قال له باش جبد روحو هكا، mais باين قنعو. ونسيت باه نقول لكم هذا بوعكاز وهراني ماشي قبايلي. لا انا ماشي قبايلي، انا وهراني، انا من وهران ماشي قبايلي انا. لا ماشي انت، انا على مراد بوعكاز الراقي بولحية. ايه بصح هذا تاني تورنا في واحد السيتكوم وكان اسمه مراد الحلاق، والله غير خلطتوها لنا كاع، في زوج مراد وفي زوج بوعكاز. هذا مراد بولحيه وهذا مراد normal. ان شاء الله برك ما تنحيش اللحيه، sinon راهي مخلطه، زيد تخلطها لنا كاع. قال لك هذا الراقي يحب السياحة بزاف، كل فيديو في بلاصه. ورحمة الله وبركاته. خوتنا هنا شو رانا؟ هنا رانا في مستغانم، مستغانم. شو مستغانم شحال شابة. اصبر اصبر اصبر، هنا بان وجهه الحقيقي، بان فلتر. خساره، حسبته منور صح، بالك يكون bronza من البحر. بصح رانا في الشتاء، ما كاش اللي يعوم في هذا البرد. وعنده صاحبه اسمه بحلوطه. اي بحلوطة، عندك وراني عندك. ويتنمر على الخاسرين في الدومينو. ها ولا عسري راه خاسر، ها ولا. يا الشيخ، انا تبان لي كثرت من الفلتر. ويكلاشي تاني، داخل في المعمعات تاع المؤثرين وال TikTokers، وقال له الواحد اسمه امير مازدا. oui مازدا، عباك بلي فيلم هذا اللي درته راه صاي تسمى شكلتها تاع بصح كاع. وش رايكم، زعما يشبه هذا المازدا؟ انا نقول يشبه لها. ويغني في les stades مع المشجعين ويتصور مع المهرجين. وش المسموم يجي باين، وش المنور قلبه طيب يجي. خويا هذا حبيبي زوج دورو يعرف يدور، contre على اللي ب 100 دورو عايشين مغبونين ومحقورين. هذا مقرب الله تعالى بزوج دورو عايش غاية. شوف هذا كاين اللي راه يصرف على روحه الحوت، والله ما عنده وش كيما هذا. هذا sûr عطاه اكثر من 2000، على بها قال له هكا. وهنا لابس l'araignée. قال لك هنا عرضوه باه ياكل، راه مشعلين الضوء ويبان وقت العشاء، وراه يتنمر لهم على ال frites omelette تاعهم. اخويا ها frites omelette بالبيض، بيض بالبيض. هذه الشوربة هذه شحال عندي ما كليتهاش ملي طلعت لفرنسا. سبحان الله، الشربة عجبته ما كلاهاش. اللي عرضوه باه ياكل وكملوا تاعهم وهو ما كلاهاش، وبقى يصور فيها وزيد يتنمر على ال frites omelette. ما تمسخر، باين الشيخ مراد موالف غير بالمطاعم الفاخرة كيما هادو. اخويا ما شاء الله. المهم هذا الشيخ كان جايبها غير سياحة وحفلات، حتى هضر عليه واحد اسمه اوبيرا، كيما هذاك المتصفح اللي لونه احمر وياكل la RAM بزاف. بصح هذا بنادم ماشي navigateur. اوبيرا هذا جبد له للراقي هذا واحد الفيديو تاع وحده تاكل المخدرات، وسقسات الشيخ واش دير، اي قال لها هكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اختي اذا كانت تاكل ال croissant اللي قلها تعاود وضوء اكبر. من انتم؟ لا كانت تاكل غير 150 تتيمم. وهنا برافو، سقطت الاقنعة كما يقول هذاك. وكيف يقولوا نحى اللحية وخرج المريول الذي بداخله، واللي كنا نسمعوا الصوت تاعو برك تحت هذا الوجه المنور اللي ظهر فلتر، ولا يشعل الموسيقى ويشطح. حنا كاملين في الحواش، المشاريع ما كاش، لا توصل علينا وخواتاتكم يعشقوا فينا. ورجع يدير تاع القفالي هذيك اللي كليكيو فيها، شرا باف كيما تاع هذاك اللي ضربوه وقالوا له طفي، حتى سوسو الناس. واحد قال له خونا كان غامو المسك، وزاد دار بزاف حوايج على كل حال. و normalement راكم على بالكم واش دار، وحنا تعرفونا ما نحبوش نتطرقوا لهذه الامور. سبحان مغير الاحوال، الناس ولي من هذا الشكل لهذا الشكل، وهو ولا من هذا الشكل لهذا الشكل، وربي يرجعه للطريق المستقيم. وهذا ما كان. وانا درك نروح نتفرج شوية فيديوهات مضحكة، بالك نولي فرحان كيما اللوغو هذا. انستا اللي حب يبعث لنا صور مضحكة ولا فيديوهات، وديروا لنا شوية النكت في les commentaires، بالك نولي فرحان. و ايا peace. لا اختي انا لا ما على باليش، انا ما على باليش على من كتهضري كاع. معليش معليش معليش، ما نقدر نقول لهم والو parce que مانيش سامع كاع بهاد الحكاية، مانيش سامع كاع والله ما على بالي. لا والله ما على بالي على من كتحكي كاع، والله ما نتبعش هاد الامور، ما نتبعش فيسبوك ولا خاطينا. حنا نخدمو، جبنا la coupe نخدمو، هذا ما كان، هذا هو الصح. الله يسلمك.